موزايك اف ام، تبع الموجة. موزايك باي نايت سبيشال جيست. اليوم في سبيشال جيست فرحان برشا باستقبال لو جروب دو ميتال اورينتال هكا واسمه نواثر. يحضروا معنا كل من ريما نقاش الشانتوز. عسلامة ريما. عسلامة. شحوالك؟ الحمد لله لاباس. يحضر معنا زاد سيف لوهيبي الباتور. عسلامة سيف. مرحبا عسلامة. يحضر معنا زاد يزيد بوعفيف الجيتاريست. عسلامة. باهي يتغيبوا علينا في المقابل كل من هشام بن عمارة الباسيست، وزاد شيماء قدور اللي هي عازفة القانون، ووجدي مناعي اللي هو الدوزيام فوكاليست متاعكم. نواثر قبل كل شيء هو ان جروب دو ميتال اورينتال اتأسس عام 2013. كيفاش بدات الفكرة هذه سيف؟ الفكرة كانت عند هشام من قبل 2013 ديجا، كان يلوج على دي ميوزيسيان باش ياخدوا مع البروجي نتاعو. دونك قعد يلوج. دونك انا نتفكر اخر واحد يضر كلمني ولا ريما جو بونس. حسيلو ركح مع الناس كل، ومن بعد جاني كلمني قال لي راهو عندي بروجي كذا وكذا وانا وقتها جيت ديسپونيبل وعجبني بروجي. سمعت معناها الماكيت نتاع الالبوم، عجبني برشا. دونك بوركوا با قلت جو سوي بارتون وبدات لافونتور. دونك هو السؤال اللي يتطرح نواثر او ديبار معناتها قلتوا تيان لو جونغ اللي نحبوا نعملوه سيتي دو ميتال اورينتال، ولا مشيتوا اكثر في دي اكسبيريونس بشوي بشوي حتى لين لقيتوا الجونغ هذا يزيد؟ لا سيتي معناتها اون ايدي كلير من الاول اللي هو الميتال اورينتال، معناتها بريسيزامون لو ميتال تونيزيان. معناتها حابين نركزوا على الطبعه التونسيه، فهمتني؟ وكانت سيتي اون بروميير معناتها ايدي اوريجينال. ودايوغ حتى هشام كي كلمني انا ديجا برشا عباد ما يعرفوهاش لي انا وهشام معناتها اونسيان كونيسونس، فهمتني؟ لعبنا مع بعضنا في جروب اسمه ميلموث قبل، وخذا وقته معناتها وصلنا لعبنا حتى في المغرب، فهمتني؟ في بولفار دي جون، لان دي بلو غران فيستيفال في المغرب. دونك نعرفوا بالكدا. دونك قلت اي على الاخر عرفت ديريكت خاطر نعرف هشام وخدمت معاه قبل. وليدي كما قال سيف لي تري اوريجينال، وبالحق معناتها كل واحد عنده الجانب التونسي، فهمتني؟ اللي يقعد مخبي، فهمتني؟ ومع الفيزيون مع الميتال فكره حلوه برشا حلوه برشا الفكره هذه والاوريجيناليتي خلينا نقولوا نتاع الجانر ميوزيكال نتاعكم. ريما تقولوا في الديسكريبسيون تقترحوا علينا اون سورت دو موزيك ياسر سبيسيال. توت افي. لاسبي هذا وين نلقاوه؟ كيفاش نحسوها الحكايه؟ اول حاجه في الفيزيون خاطر احنا نعملوا ميتال اورينتال، مي الميتال اللي نعملوا فيه احنا فيزيون ما بين ميتال والموسيقى التونسيه بالطبوع والمقامات التونسيه اللي هي الفكره ما تعملتش قبل. دونك احنا قررنا اللي احنا باش نعمل ستيل هذايا باش نوريو تونس للعالم. حاجه ثانيه اللي تخلي الجروبنا سبيسيال على الاخر هي لوتيليزاسيون نتاع القانون. دونك دايوغ نوضح لهنا انتوما اول جروب في العالم اللي دخل آلة القانون، بلوتو عمل مارياج ما بين آلة القانون والميتال. آلة القانون كمومبر فيكس في الجروب. فيكس وي معناتها شيماء قدور هي مومبر من الجروب. ما منيش ما نجيبوا جيست معناتها قانون يجي يعمل معنا دي شانسون ولا حاجه. لا احنا الموسيقى نتاعنا متأسسة على من الجيتار الباس الباتري والقانون. المارياج هذا ما كانش ريسكي شويه هكا معناتها فيغ اون سورت دو فيوزيون هكا بين خلينا نقولوا الميتال والقانون والمألوف التونسي؟ دايوغ نزيد نرجع اكثر نحلل الموسيقى نتاعكم، سيتي ان باري ريسكي من الاول. ما اذا كان سي تو بو معناتها احنا نحبوا نعملوا ذيك، واحنا كنا مأمنين معناتها اذا كنت تأمن انت باللي تعمل فيه. احنا من الاول مأمنين بالموسيقى وحابين نعملوا حاجه جديده خاطر نعرفوا كنا دو بوتنسيال كون بو الفير معناتها. واضح البوتنسيال هذا. زدت حسيتوا وقت اللي نحكيو على ان مارياج انتر لا ميوزيك اوتنتيك واوكسيدونتال، لهنا يزيد اكثر تفاصيل، زيد فسر لي اكثر. والله هي كما قالت ريما معناتها باش نكمل في نفس السياق. الميلونج هذايا بالحق معناتها احنا ديجا الباك جراوند نتاعنا ميتال، دونك سمعنا برشا جروبات. اذا كان نسالكم على لي انفلونس نتاعكم، لي انفلونس انا تونسي معناتها نسمع تونسي، جو سوي تري اوفير معناتها في الموسيقى، نسمع حتى نيو سول، فهمتني؟ والاكثريه روك وميتال، فهمتني؟ مي سينو كما قلت لك معناتها الخاصيه نتاع كل ممبر اللي كل واحد عنده كل اسبي هذاك التونسي، فهمتني؟ اللي يحب يحطه في التوش نتاعو كما نقولوا. سي انفلونس اوسي. خاطر انا نعمل موشحات مثلا قاري كيما هشام
نعرفوا مرشحات تونسيه، كل واحد نعرفوا فيكم جاب الطابعه نتاعو، كل Voilà. واحد جا Exactement. لومبرانت نتاعو حتى في وسط الجروب اللي هو Exactement. نواثر. دونك زوز من الناس تغنيو زاده، فما أي. فوا فيمينين وفوا ماسكولين. وي. هذه السبتيليتي اللي موجوده فيكم معناتها لو مارياج حكاية. زاده. احكي لنا الحكايه. هي حكايه بالرسمي، خاطر احنا اذا كان باش نحكيو على الالبوم الاول اللي هو ويست ييرز اللي معناتها سنوات الضائعه ولا حاجه هكا، تحكي على قصه الميتال في تونس شنو كيفاش اوني معناتها احنا النواثر هي سيت اون بورت تتحلت للميتال التونسي، مش حتى النواثر كدي ممبر. دونك اذا كان واحد يقرا لي بارول ويتعمق برشا في الالبوم الاول، يعرف الالبوم الاول يحكي حكايه اللي هو لا فوا ماسكولين، هي لا ديبرسيون، العبد اللي يسلم، اللي ما عادش يلقى حل مع الميتال التونسي ومع مشاكل الدنيا اون جينيرال. اي لا فوا فيمينين اتس ذا هوب معناتها ليسبوار، الامل اللي لازمك تكمل خاطر تمن بحاجه، واحنا امنا والحمد لله. معناها انتم من خلال ان البوم vous avez critiqué la scène نتاع الميتال في تونس، وخلينا نقولوا بعثوا هكا امل للميتال التونسي هكا ولا ليه؟ بصيص امل. لا هو صحيح كلام ريما صحيح، اما جوست on voulait créer quel dualisme entre الفوا ماسكولين اللي هي يقولوا لها growling معناها harsh voice ولا growling ولا اللي هي elle représente la réalité amère وكذا وكذا، et la voix de Rima اللي هي voilà faire l'espoir وكذا. donc ce dualisme, cette image de la belle et la bête, ce dualisme donc on voulait le créer, donc c'est ça l'apport في musique نواثر à part القانون والفيوزيون تاع يعني فما عالم بالحق ورا الموسيقى تاع نواثر، فما بليزيور ميساج حتى من غير لي بارول، مع جوست كيما شنو لي ميساج اللي انتم عديتوهم من خلال الالبوم؟ ميساج لا بي سي اول حاجه، لا بي لو فيت d'être humain. معناها on s'adresse à l'humanité, soyez plus humain. واضح. donc ce mariage ما بين l'Occident ou l'Orient. Je ne sais pas l'Orient, mais c'est le Grand Maghreb ce qu'on fait. Ça fait partie du Grand Maghreb. Donc, التسامح هذا والمارياج ما بين les deux instruments. Donc là, on a حينا les barrières. Voilà, pour créer ce style-là, donc afin d'atteindre un jour, espérons, l'utopie. Oui. Utopie musicale, culturelle. الطوباوية. Oui, voilà. أول مرة اسمعها بالعربي. صعيبة برشا. Donc, oui. باهي، الالبوم فما البوم ثاني بعد الالبوم تاعكم الاولاني اللي كنا حكينا عليه اسمه كنز إلوجن هكا ولا ليه؟ دونك جاونا بليزيور كيسيون معناتها يسالوا فيكم الناس وقتاش باش يهبط الالبوم هذا، وقتاش باش يخرج؟ يزيد. الالبوم نورمالمون يخرج مع اللابيل اللي صح معناتها اللي باش نصحوا معاه ان شاء الله جديده اللي هي دارك سايد ريكوردز، وهي سي ان لابيل تونيزيان معناتها جو دي بيان هي لابيل تونسي. لابيل تونسي اي ويشجع في الجروبات الروك والميتال التونسيه، وسي اون فيرتي معناتها انا من معناتها من موقعي هذايا نحيي سعيد شباش. سي اوداسيو خلينا نقولوا خاصة في تونس. سي ان غران ريسك، وانا راني قلت لك نحيي سعيد شباش اللي هو ديريكتور نتاع اللابيل هذايا، اللي هو امن باللي ثم معناتها ان بوتنسيال نتاع ميتال وروك في تونس، وعطى ثقه فينا معناتها ككوميونيتي مش معناتها كجروبات، ولا انفستي فهمتني باش خلى معناتها ان لابيل كي سو بيرمي باش تصحح الجروبات وتعمل لهم ديستريبيسيون تاع البوم فهمتني اليشيل مونديال راهو معناتها ان نيفو بالحق اليشيل مونديال. نوتامون كارتاغوز ديجا اي نوتامون كارتاغوز مصحين معاهم فهمتني. نحب نسالك الشوا نتاع الموسيقى هذا معناتها الميتال اورينتال ديما نقولوا اللي هو شوا صعيب، لكن ان شوا اللي يخليك تنجم تو تكسبورت فاسيلمون اليشيل انترناسيونال. وصلنا للشيء هذا en cours, parce que تعرف les temps sont durs توا والميتال توا في العالم معناها ما نحبش نقول لك ماكل كبوت، ما عادش كما قبل، ما عادش لونغومون تاع قبل معناتها صحيت. توا فما برشا جروبات
مي الموسيقى هي بيدها مي باهي il y a on de la cherche. concurrence بالعكس وين ما يبدا فما اكثر عباد فما de la concurrence أيوة. فما concurrence. معناتها l'innovation فما برشا حكايات هكا فما contraire marché. on doit s'en réjouir معناتها قال الاخر جوستومون ما نحكي لك في العالم برشا جروبات اما يلعبوا ستيل بركه معناها لو فيت دو سو ديستانغي من لي جروب الاخرين دونك لا اون لا شانس اللي عندنا الباك جراوند نتاعنا التونسي معناها لي سونوريتي غابيزونت اللي دخلناها في الموسيقى وميم با دخلها هكاك معناها سي با جوست تاخذ مقام ولا طباع تونسي معناها كيف ما هو فما ريشيرش فما C'est étudié. باش تخلق السامبيوز هذيك فوالا صحيح الفورمول هذيك فوالا معناتها جوستومون ماهيش تركب زوز حكايات فوق بعضهم جوستومون سي با سوبربوزي فوالا الالبوم الثاني ريما اسمه كنز إيلوجن لوين باش يهزنا باش يهزنا كنا هنا كريتيكي لسان وعنده مش إلوجيون هو شنو معناتها باش نقول على شنو باش يرتكز شنو هما لي تيم لي بيلي نتاع الالبوم هذا كنز illusion او فيت هو باش يحكي على البرانسيب نتاع المجتمع في الوقت الحالي معناتها في العصر هذا. لحظه سامحني انا اول مره نسمع عن جروب دو ميتال كي تخيت لي فليو سوسيو نتاع المجتمع التونسي خليني نقول المجتمع التونسي وكي تخيت معناتها ديزاسبي اللي موجودين في المجتمع نتاعنا شابو با انا اختي سي خاطر doit حاجة être socialement engagé اكزاكتومون معناها il doit refléter l'image نتاع ليماج والسوسيتي سورتو اللي عايش فيها اون معناتها. بروجيكسيون خلينا نقولوا Justement, هكا ouais. نكمل معك ريماي دونك كنز illusion هي تحكي على لي برانسيب اللي قاعد valeurs يصير نتصور. توا لي فالور اللي قاعدين واللي قاعد يصير توا في الوقت الحالي في العصر هذايا. كنز illusion كنز معناتها فلوس معناتها حاجه تحب تكسبها اللي وليت العالم الكل مش بون جو دي فلوس اما بلوتو المادة بصفة عامة المادة والعبد يحب كان الروح وكل شيء مي سي اون illusion خاطر الهيومان سي هيومان يفو اتر هيومان. لكن انتم تحبوا بعضكم فرد جروب معناتها كون سوا بيان كلير الباتور نتاعنا اليوم انا عملت لي ريشيرش نتاعي كنت اكس ميراث وي كنت مع ميراث j'ai commencé مع ميراث même pas ميراث j'ai commencé avec Ecstasy او ديبار من الاول بالكل معناتها من قبل ما يوليو اسمه ميراث non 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 أي. صحيت أي. Ecstasy وجي اسيستي حتى على الشونجمون معناها نتاع الاسم الجروب ولا اسمه ميراث j'ai passé 8 ans مع الجروب une expérience بالحق معناها علاش وفات؟ طيارة على الاخر نو مش وفات مي كيما اي نابورت كيل جروب فما ديما كل معناها مش انا اول واحد يمكن نخرج من جروب دو روك معناها قبلي ديجا فما علاش خرجت؟ دوتر ماني جا مسايبك علاش خرجت؟ لا والله هو شوف حكايه طويله وسي بيرسونيل وديجا عندها برشا الحكايه معناها سي با معناها نجم نقول لك اللي لو باسيست دو كارتاغودز باغ اكزومبل il était قبل مع اكستازي فهمت mais parfois c'est un choix que j'ai fait mais l'essentiel je garde toujours contact مع الاولاد معناها d'ailleurs انا و le guitariste de Mirath on bosse dans la même école معناها اللي هي باور de Mirath toujours on garde toujours en contact mais c'est pas juste j'ai quitté le projet Oui. mais je garde toujours معناها de bons rapports مع الاولاد معناها فهمت لي رابور هذوما ما نعرفش نصور برشا يقارنوكم بميراث هكا ولا لا وي سورتو اذا كان معناتها نحطوكم فرد سله هكا نتاع فرد جونغ معناتها سون انتري دون لي سبيسيفيسيتي مثلا ميراث يسيدونتيفي كوم ايتون عندهم الجونغ نتاعهم اللي اسمه بليزينغ ديزيرت ميتال دونك لهنا باش نبداو بيان سبيسيفي ونحكيو تكنيسيتي على الاخر واسبي تكنيك انتوما الميتال اورينتال مي بورتون ما منعتوش من التقارب هذا ومن التشابه هذا برشا من الناس معناتها il vous adresse cette critique ولا cette ressemblance وي و سي تو افي لوجيك على خاطر معناتها زوز جروبات توانسه ابخي تو و اون اكسبورت معناتها لا ميوزيك تونيزيان لبرا دونك اسهل حاجه تنجم تعملها اللي تنجم تقارن زوز جروبات توانسه من نفس معناتها الباك جراوند من نفس معناتها لا ميم كولتور فهمت دونك هذه حاجه نتاع تونس فهمتني دونك حتى حد ما جاب حاجه جديده فهمتني
دونك لا كرياتيفيتي نتاع شاك جروب وفيت حاب نزيد نوضح هنا شويه. خلي يكمل الفكره. فوالا دونك لا كرياتيفيتي نتاع شاك جروب هي كي فا سو ديستانغي لو جروب بيدو فهمتني. مي سينون كموزيكا الكولتور نتاعنا التونسيه موجوده من قبل فهمتني. مي لا كلي وين كومون تو فا اكسبلوتي معناتها الكولتور هذيك والريشيس نتاع الثقافه نتاعك. دونك هذه بالعكس حاجه تفرحنا اللي نكومباريو معناتها بميراث. واحنا معناتها اوني كيما قال لك سيف اوني دو بون كونتاكت افيك او. بالعكس لا بروف اللي احنا باش نلعبوا معاهم في فيستيفال دو جاز دو تاباركا لو 23 ان شاء الله. ان شاء الله. سيف والله جوست انا حبيت نوضح الحكايه هذه باسكو جو سوي بيان بلاسي معناها بور اكيد. فهمت. جي اسيستي الديبي نتاع لي دو جروب ومعناها جي بارتاجي ليكسبيريونس تاعي مع لي دو جروب. ونجم نقول لك اللي فما ديفيرونس كبيره برشا في معناها الروح نتاع الموسيقى الاسبري. ميراث معناها ليماج اللي صوروها ليماج نتاع الصحراء والفرس داير حتى في الكليب اللي صوروهم معناها فما ليماج نتاع البرنس اوف بيرجا معناها زاهر كيفاش هكا اون اكسيون وكذا. احنا نواثر الستيل اللي ديفيرون على الاخر يمكن ساسون لا سونوريتي ممكن تقول لنا معناتها. مي احنا باغ اكزومبل اون في ريكور للطربي برشا في موسيقتنا. عندنا الطربي الموشحات الصحيت في لي انسترو في لي ارونجمون معناها الخدمه نتاع لي فيولون نتاع الريتميك مش كيف اون بلوس عندنا الفوا فيمينين وما عندهمش شيء. اون بلوس عندنا جراولينج وهما ما عندهمش جراولينج. احنا عندنا القانون هما يمكن يستعملوا القانون ماهوش ميزون ريليف معناها ماهوش فيكس زاد اذا كان يمكن ريما حبيت تقول حكايه. او فيت بويسك احنا اوني تو لي دو تونيزيان والميتال تسمى على الاوكسيدون. دونك اذا كان اي واحد من برا باش يسمع موزيكا باش يقول شرقيه ماهوش باش خاطر فما فرق كبير انتر المقامات والطبوع. احنا نعملوا فيزيون ما بين الطبوع والميتال. هما يعملوا فيزيون ما بين المقامات والمقامات الشرقيه مش مقامات تونسيه مقامات الشرقيه. دونك اي واحد ما عندوش درايه ما بين الفرق ما بين المقامات التونسيه والمقامات الشرقيه باش يقول خدمه شرقيه. فهمت. دونك هذيك علاش تحطينا في الكونفيزيون هذيك ولا هذيك خلينا نقولوا. نكمل معاك سيف. اسكو جونر هذا والشوا لوداسيو اللي اخترتوه في الموسيقى نتاعكم il vous permet اليوم باش تدوروا في تونس خاطر ديما نقولوا الميتال راهو ريسكي للتونسي الميتال راهو معناتها عنده بوبليك معين فهمتني خليكم معناتها اليوم تدوروا في تونس. في تونس بون ما لعبناش برشا كونسيرات مي معناها كيما قلت لك لي كونسير اللي لعبناهم ايزيتي ماركون معناها سيتي دي فيستيفال كي عندهم بوا معناها في تونس. مالوغوزمون ما عندناش فيستيفال اوفيسيال نتاع ميتال. دايوغ معناها لي فيستيفال اللي عندنا في تونس معناها في السيزون استيفال اليوم رينا اون بوتيت ريكونيسونس للميتال والميتال التونسي وقت اللي نحكيو ميراث موجود في المهرجان اليوم معناتها تسمى خلينا نقولوا ان ديبي هكا مزيان برشا. جوستومون لو تيران او بيان لو مارشي il est en cours de construction. قبل الثوره يافي ان ايفينمون كان يتعمل كل عام وكانت الناس تستنى فيه معناها لي روكور لي ميتالو وحتى سو كي سانتيريس للجيتار و بليزيور جونر معناها نتاع موسيقى اسمه لو اف ام جي او بيان لو فيستيفال ميديتيراني دو جيتار. كان كيما نقولوا عباره الناس تستنى فيه عباره كيما نقولوا برا مثال هيلفيست في فرنسا ولا فاكن في المانيا ولا بعد الثوره ما عادش فما الفيستيفال هذايا. دونك ما عادش فما كونسيرت كيما قبل. الجروبات برشا جروبات تحلوا وتعديت فتره نتاع كيما نقولوا ما عرفتش ركود وكذا كبيره برشا وقتها بيريود كارتاغوتس وبيريود وقتها برزخ بعدوا شويه بعضهم وزاد حتى ميراث زاد خرجوا لبرا معناتها ما عادش فما بليزيور معناتها جروب دو ميتال تونسي لقينا رواحنا في الفلو ابار فما لو فيت اللي برشا دي بار وبرشا دي لاونج حلوا. Donc, ou برشا des groupes de rock qui se produisent dans les bars. Donc,
ça a tué la scène معناها ما عادش يلعبوا في dans des festivals Oui. non ils préfèrent معناها dans un bar بالالكول وكذا معناها بلاش بالماء زمزم و نحب نسالك انت اذا كان اليوم نقيموا السين نتاع الميتال التونسيه وي. كيفاش نجموا نقيموها؟ انا جو فوا اللي ماشيين معناتها ماشيين في ثنيه ما خير من قبل ونقول لك علاش. بروميي فاكتور التكنولوجي اللي هي كيما الفيسبوك كيما الانستغرام كيما الانترنت فهمتني اللي قبل ما كانش اكسيسيبل ا تو الموند. قبل بالحق معناتها بور برودوير ان كونسير راهو سيتي لا غالير معناتها نذكر قبل 24 اور نتاع ليتوال دو نور معناتها حاجه تتعمل تبدا نتاع 8 اشهر و7 اشهر باش بور اورغانيزي معناتها ان كونسير كوم معناتها اتيل نيفو. توا معناتها بايفينمون على الفيسبوك تنجم تعمل معناتها 10 مليون دو بارتيسيبون فهمت. دونك la technologie ça facilite l'accès للكونسيرات. وانا جو فوا اللي ماشيين في ثنيه باهيه خاطر ثم برشا حاجات قاعدين يتحلوا فهمتني كيما يعني قلت لك ثم لابيل معناتها توت ان لابيل كيما دارك سايد ريكوردز قاعد معناتها يخدم على روحه. ثم برشا جروبات قاعدين توا اونكور معناتها رجعوا فهمتني فهمتني رجعوا كيما برزخ رجعوا كيما برزخ كيما برزخ كيما نود دياد زاد. سيف جديدكم تويكا جديد نواثر كيفاش باش يكون؟ اكسبسيونيل بصراحه معناها خذينا تراسي اخر une nouvelle formule l'image différente d'ailleurs في le 23 ان شاء الله شوفوا برشا حاجات جدد معناها لو 23 تعاود ذكرنا بال le 23 août vendredi prochain في تبرقه dans le cadre du festival international de jazz. Un festival de jazz, on va jouer du métal. Donc, jazz بتعمل métal, voilà. En tout cas, merci beaucoup اللي كنتوا ضيوف في نواثر. Merci infiniment.